كبرات تخطاتلتنا حدش معبالتات زعلت حيزنا مصينا لنا حدش تزخونكم سابسكرايب مقبراي ترسعون كلكم تخطاتلتنا شير لايك بمقبار ونكتة توابعنا نعدمنا رأستزينا انهم لسان ساب صنع كيدان زخون ميديا TDF كم زتا مسرة تحبيرهم ميديا TDF تاريخ كبران مسوعة حزب تجراي عبلبونا ولدتات بخبرة قرصن كسرصن هلاوي العلاونتن كبران مننتن حزب تجراي بمحلاو حدر سوقات نخخبر الكيدان نخصن سرحي سراويت تجراي خسندن على محيزو كم زتا مسرة ايوز قلق زلو بزرزر نواخوم كنابولاينا سراويت تجراي بجنبار رايا 130 ملم مدافعن 155 ملم مدافعن حويسو قالت كبرت أصواراتنا بدوبنا صقع كم زركبتا قليصم مسز قداي قربت زلوم أكلات دما بمونغو سراويت بلصقنا سراويت تجراي ጦርነት نخجمر ناي معلتات غزي انتي كونس ناي ساعات غزي طرح كم زقريا وقليصم اللوم جنبار دو زلو حدش معبالتات بزملكات بزرزر نواخوم كنابلئنا منجست تجراي تلوخ بالصقنا نمفصام انصار حزب تجراي برتوال علام نزلوا عطواتن بحفشا دما مس منجست تجراي غونص فطيرام نزلوا اكلاتنا يمحرت وسانا محلاليف الله اتعدل نخطقامو دما صاوعيت قريبالله سراويت بالصقنا زحلا الله جنبار شرارينا زملكت كميلو بالصقنا بمصاوديا TDF كم زاتوان اول قاي تحاسيبو زنبره تلم بالصقنا زملكت مشصر تقالي علام ولقى ملاخ أبي أحمد أب كبير حزن زلوا دما أب جنبار شرارينا بزحلا سراويتون تيكونس اول قاي تحاسيبو زنبره تلم بمفشالون ناي موداتا كارد بمقصالان كم زخونه تفليطو الله وجه شرارينا تلم ولقايت بالصقنان انتاي كم زنبره بزرزر قربيوم اب كلل امحرا زوا سمين شوا بزحات سبا زهال اولو محزنه كستت تفصيم الله كاب زتفلالي اكالات ون غدات زبصحون بيتسب ملأختنا تمحلالف يركب تجراي تلبجن كال ايناي فنوا ماخل كم زخفتاتن مخته دروت كم زخونتن تغليصو از دمان متقعت درون بالصقنا زوسر زلو ناي طنقا سقمت كم زخونه ايا زغلق زلام كبراتنا ناي زيمن ناي كالوتن بركز زبل معوالتاتن كنكافلكم انا ختكتاتلنا بخبرن عدمكم لسان ساب صنع كيدان ميديا TDF عوين تاريخاون على محيزو كم زتخافت تحبير الله حزب تجراين ألاف زبنات أنصار هلواتون دحنينتون زتفنوا حدقاتات بحبون صنعتن بقالسن مسواتن بطببن تمهرتن انت مكت تشاف بالحي مخاطئو ساب صنع كيدان تقادل تتجراي كم زخونو زفلت اقوان تخونا قياتات حزب تجراي بمسنار زنبره كفتات نمملا كم زتمسرت اي زقلق زلام قيا حلفون مصان نايزوم كبرمن زخرمن نقزي بالولتا حزب تجراي تقادلتن دجنن خسندن كزنتون لسان ساب صنع كيدان تقادلت تجراي زخونه ميديا TDF دما بعله كم زتمسرت وقعو خوينا اللام از ميديا تاريخ كبرن مسوعاتن حزب تجراي او لبونا ولدتات بخبره قرصن كسرصن هلاول علاونت كبرن مننتن حزب تجراي بمحلاو حدر سوقات نخبر قال كيدان نخصنع سرحيت سراويت تجراي خسند اب تجراي بكل مداي قبولنا زلو بهراوي ادماسن كبرن امنيتان زغونا صفا ميديا نمخان على محيزو كم زتمسرت ايو زغلق زلم از ميديا TDF نبهال حزب تجراي زطناخرو تذكروتات زعقبهم نتبع سراويتنا زخبرو ورس زقاصلو نجغانو سواتنا لعل كبرن موسان زهبهم بفلسفناوي سنه صحفون سنه طباباون بلعل محزون قراربان ترخاتات قي حزب سراويتن بمفناون زينا سراويت تجراي بساعته بمقلح لسان سب صنع كيدان كوينا خطقصل دحره تحنجيطا كم زتمسرتت يو تفليطو زلاهم اذا كم زيلن هالو منجست تجراي بفلاط يخون بزي فلاط مسألة اي تسلفان صار حزب تجراي منقصاح زقبر زنبره تجراي محرات كم زقبر ايو زقلق زلاهم فصامي سراح بهرا وخللاو منجست تجراي ابتي 25 حمله 2018 عام تمرز سالت اسرع خيبو مس حيلتات صار مخاطه تجراي تسلفام زركبو تغارو صاوعيت منجست تجراي تقبيلام ناب عدم تمليسام نابرام نخمرحو اب زمطنا معوده سراح خوافرون دغاف كغبرالو زخ المانوال كم زصدق ايو تحبيرو زلاو منجست تجراي بزصدقو مانوال مساراتاو حرا مريح زلو عطوات يخون اب اديس ابا عريدا مسارح بلصقنا خوينام زلو تغارو
ናብ ትግራይ ተመሊሶም ብዘይ ዝኾነ ይኹን ተሓታትነት ከም ህዝቦም ብሰላማዊ መንገዲ ምንባር ተፈቒድሎም ኣሎ። ይኹን እምበር ኣካል ፀጥታ ትግራይ ግን ክኾኑ ከም ዘይፍቀድ ዝተገለጸ እንትኸውን እዚ ዝኾነሉ ምኽንያት ድማ ተልእኾ ብልጽግና ሒዞም ብምእታዊ ምሽጥር ሓይልታት ፀጥታ ትግራይ ከየባኽኑ ተባሂሉ ከም ዝኾነ እዩ ተገሊጹ ዘሎ። ስለዚ ድማ እቲ ብመንግስቲ ትግራይ ተዋሂቡ ዘሎ ዕድል ንኽጥቀመሉ ህዝቦም ክሒዶም ኣገልገልቲ ብልጽግና ኦሮሞ ኮይኖም ንዘለዉ ተጋሩ ጻውዒት ቀሪቡ ይርከብ። ደቡብ ግንባር ናብ ዘሎ መሰከፈ ኩነታት እንትንሓለፍ ወራሪ ሰራዊት ብልጽግናን መሻርክቱን ብደቡብ ግንባር ትግራይ ንመቆጻጸሪ ኢሎም ዝሰየመዎ ኩናት ንምጅማር ብኩሉ ኣንፈታት ከም ዝተጸግዑን ዘፍርሕ ምትፍናን ከም ዘሎን እዩ ዝግለጽ ዘሎ። ሰራዊት ትግራይ እውን እንተኾነ ነቲ ሓይሊ ሰብ ተጠቒሙ ጥሒሱ ንምሕላፍ ዝሓስብ ዘሎ ዕስለ ሰራዊት ብልጽግና ንምክልኻል ኣርምታቱን ከበድቲ ኣጽዋራቱን እናጸግዐ ዝጸንሐ እንትኸውን ሎሚ ሓምሊ 29 11 ወርሒ 2018 ዓመተ ምህረት እውን ኣብ ወረዳ እምባ ኣላጃ ከተማ ዓዲ ሻሁ 14 ኣውቶቡሳት 4 ፓትሮላትን ካልኦት ኦራል ተወሳኺ ሰራዊት ከም ዝኣተወ እዩ ዝግለጽ ዘሎ። بتماساسال زينا سراويت تግራይ 130 ملم مدافعين 155 ملم مدافعين ናብ ራያ ኣላማጣ ተጸጊዖም ከም ዘለዉ ካብቲ ግንባር ዝተረኸበ ሓበሬታ ገሊጾም ነቲ ኣብ ደቡብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ መቀራረብን ምትፍናንን ብቐረባ ዝከታተሉ ዘለዉ ተንተንቲ ድማ ኣብ መንጎ ትግራይን ብልጽግናን ዳግማይ ጦርነት ንኽውላዕ ዝቐረየ ግዜ ናይ መዓልትታት እንተይኮነስ ናይ ሰዓታት ከም ዝኾነ እዮም ዝገልጹ ዘለዎም። ካብ ፍልፍላት 4 ኪሎ ዝተረኸበ ተወሳኺ ሓበሬታ ከም ዝገለጸውን ኣብይ ኣሕመድ ንጀነራላቱ ኣኪቡ ኣብ ዝሃቦ መምርሒ ሕወሓት በዓላ ጦርነት እንተጀሚራ ጽቡቕ እንተዘይጀሚራ ግን በዓልና ጀሚርና መቐለ ኣብ ዝሓፀረ መዓልቲ ክንቆፃፀራ ኢና ዝብል ከም ዝኾነ ሓቢሮም ኣለዎም። እዚ ከም ዘይለና ሃለወ ውልቀ መላኺ ኣብይ ኣሕመድ መጥቃዕቲ ሸራሪና ዝጀመሮ ሸራሪና ንመቆፅፃር እንተይኮነስ ካሊእ ዓብዪ ሽርሒ ሒዙ ከም ዝኾነ ዝተረኸበ ምሽጥራዊ ሓበሬታ ኣጋሊጹ ኣሎ። ብመሰረት እቲ ዝተረኸበ ምሽጥራዊ ሓበሬታ ትልሚ ብልጽግና ኣብ ሸራሪና ውግእ ምጅማር እሞ ሰራዊቱ ናብ ወልቃይት ክሃድም ምግባር ሰራዊት ትግራይ ንሰራዊት ብልጽግና እናተማላጠ ናብ ወልቃይት ከኣቶን ጦርነት ኣብ ወልቃይት ክውላዕን እሞን ህዝቢ ኣምሓራ ህዝቢ ወልቃይት ተወራላ ብዝብል ፍሉይ ሓይሊ ኣምሓራ ኣብ ጎኑ ክስለፍ ንምግባር ከም ዝነበረ ተገሊጹ ኣሎ። ይኹን እምበር ሰራዊት ብልጽግና ኣብ ሸራሪና መጥቃዕቲ እንትኽፈት ሰራዊት ትግራይ እቲ ቦታ ለቒቑ ከም ዝሃደመ ብምምሳል ሰራዊት ብልጽግና ድማ ሰራዊት ትግራይ ሃዲሞ እዮ በመባል ምስ ስጋዕ ኣገልጠሙን ኣብ ሸራሪና ምስ ኣተዋ ኣብ ማእኸል ኣእትዩ ብቆረፃ እናቆራረፀ ከም ቆፅሊ ክረግፍ ከም ዝገበሮ ካብቲ ግንባር ዘንጊዑ ዝተረኸበ ምሽጥራዊ ሓበሬታ ይገልጽ። ስለዚ ድማ ውልቀ መላኺ ኣብይ ኣሕመድ ህዝቢ ኣምሓራ ኣብ ጎና ሰሊፎ ትግራይ ንምውጋእ ዝነበረቶ ናይ መወዳእታ ካርዲ ከም ዝተቓጸለትን كل نجار كم زفشلون يا زقل زلام حجز ترخب حبريتا كم زقلص أوتل بجن تجراين مخاطب بزمت الملك عناي بوتا من معريات كم زجبرت حبيرم كافل فلات ناس ترخب حبريتا كم زقلص أوت ميديا كاب درام بالسجنان مكل خالناي بوتا من معريات زجبرن تخون FM غلون كم كلاي مأخلت ميديا خوينا نخاجل كم زتوسن أيو زقل زلام أذا كم زيلن هالو أب كل لام حراز بس حدقان بوزحات زدنجز أخوينو يركب حدقان رعد مريت زقات أما بسمين كل لام حراز وسمين شوا أو وردا موجان ودران أب زركب قدام صادق أن دبرة مطمع قدست مريم انتخون 14 سبات هوتهم كم زسانو تاجليز علام كابز بتوسخ بسنكت حادقة حمشت سبات بخبير خاصل انتلو خلت دماغ قليل مقدعت كم زقات أمام مكتلا محدارن حلف بيت صحفة حرشان وردا موجان ودران أتو دايناتشو قليس بعال مزئت خبابت رعد مريت زقات أما بحيال زناب مخنيات كم زخنان أو أفدقات بيت كريستيان أبزز اللي زنبرو آمن تقدعات كم زسعبة وسيخو حبير اللهم أتام كبير مقدعات زقات أمام ناب هوسبيتال دبر أب كوسدن كلو أتام قليل مقدعات زقات أمام أب ما خلت عنا سالا دنجاي حكمنا كم زتجبر اللهم أتداينات وسيهم حبيرم أنبأركز كبرات تخطاتلتنا زينات زعلت زيمي مسلونيرم أو قداي تجراي إيرتران إثيوبيان كم أول هلوي معبالتات قرن أفريقيا بزملكات تقص معبالتات نخبز حكم حدش زخونكم سبسكرايب مقباري ترسعو شير لايك بمقبار ون كتتبابعنا بخبرنا عدم حدش زينا انتلقاو نوتيفيكيشن نخبز حكم ون اتانا يدول ملكت كليك مقباري ترسعو سلام